السلام عليكم، الله يمسيكم بالخير ويا هلا ويا مسهلا في فيديو جديد في قناة الدبابات مع صالح. طبعا أنا تخصصي دبابات وأعشق الدبابات، ولكن لا مانع من إنه الواحد إيش يشطح يعني بحاجة يعني لفتت انتباهه. عندنا والله لفت انتباهي هذه السيارة هذه على تيك توك. أنا يعني أقلب في التيك توك، فجاء مقطع عن السيارة هذه اللي هي انبوكس. طبعا في التصوير هذا إن شاء الله أعرض عليكم المقطع، وطبعا على أساس ما أنتهك حقوق ملكية أنا حملت المقطع، ولكن لن أحمله على يوتيوب لأنه هذا شيء يعني انتهاك لحقوق الملكية. ممكن بعض المقاطع البسيطة المتاحة لكن شخص زي في تيك توك عنده حساب وحط فيه مقطع، ما يمكن انك تاخذ هالمقطع الا بعد الرجوع له اذا سمح لك، اما غير كذا فيعتبر. لكن بعض المواقع العالمية زي لو لقيت مقطع فيديو لهالسيارة اللي هي انبوكس هوندا انبوكس في موقع هوندا، يعني هذا شيء متاح للجميع نشره. هي اصلا دعاية، الشركة هذه تجارية تبغى تسوي. المهم يا إخوان، لقيت السيارة هذه ولفتت انتباهي صراحة، لفتت انتباهي، ولكن غير موجودة في السعودية أو في الشرق الأوسط. هل هي فقط بس متاحة في أسواق اليابان دونا عن الأسواق الثانية؟ لا أعلم، ولكن لفتت انتباهي. طبعا الأسعار، أنا لما حولت السعر هذا اللي والله ما أدري، هو 1,044,000 ما أعرف، أو 100 ما أدري أنطقه صراحة، ولكن تقريبا لما نسخت ولصقت التحويل العملات من الين إلى الريال طلع السعر تقريبا 49,000 إلى 50,000 ريال سعر السيارة، ولكنها تستاهل. أرقام الاستهلاك مهولة صراحة، ما لقيت زيها. شوف استهلاك الوقود 27 كيلو اللتر، 27 كيلو اللتر الواحد. هذا بالنسبة للفئة العائدية الاقتصادية اللي هي فوق هنا، تمام. طيب فئة التوربو اللي هي استهلاك الوقود، يعني هذه تنفس طبيعي فوق 27 لتر، وهذه توربو. طبعا المحرك بيكون أقوى، حيكون الاقتصاد فيها اللتر الواحد يمشيك 25. طيب هذه هي شكل السيارة، جميلة والله جميلة. شوفوا يا إخوان، أنا ما أقدر، لكن شوف هذه الصورة الأولى كيف المساحة. طبعا الكراسي مزلجة. هذه الصورة الثانية، يعني تقدر تقدم وتأخر. هذه الصورة الثالثة تقدر تقدم وتأخر فيها، يعني السيارة صغيرة جدا جدا جدا. هذه هي. في أنواع أخرى، شوف هذه إن بوكس، وفي هنا إن ويم، مدري إن ويم وإن بوكس وإن ون وإن فان. ثلاث أنواع من هالفئة، تمام. هذه كأنها علامة جودة، المركز الأول، وفازت يعني في السيارات الصغيرة، لأنه الترجمة تحت لو تشوفون اليابانية، من اليابانية إلى العربية، أكيد الترجمة ما حتطلع يعني، ولكن يعني عليها، يعني هناك في اليابان محققة يعني جوائز السيارة هذه. طيب نيجي للقائمة هنا. طيب السعر والمعدات، قائمة النوع، مركبات الرفع، ما نبغى التصميم. لو التصميم خلنا نخش الداخلية، الفضاء الداخلي.
طيب وهذه هي. طبعا هذا الكلام في الوصف أنا بحط الرابط حق الموقع هذا، لكن للأسف السيارة هذه ما تجي إلا يعني من اليابان. ما أدري يعني هل فيها إتاحة شحن لو تطلبها من نفس المصنع، ولكن بالنسبة برضو قطع الغيار مو يعني أي قطعة غيار هوندا بتحطها يعني، بس مهما كانت يعني السيتي ولا في هوندا سيتي اللي موجودة هنا في السعودية صار واحدة سيتي، هوندا سيتي. هذا الشكل، أشكالها جميلة والله حلوة يعني. شوف حتى في خيارات إنك تركب، حاطين لك هنا. شوف عندما نمشي مع الفيديو، هذا شكل أساسي، شكل السيارة من الداخل. تمام. وهذا كذا مقدم مرتبة المعاون. وهذا هنا إذا أنت بتحط يعني زي ما تقول كرسي أو حاجة لها عجل، مثلا دباب رام، وما ظنيت يركب بعد. المهم إنها حاجة يعني يكون لها كفر. معلش تعبان والله، الكحة هذه ما راضية تروح مني، فاعتذر. تشوفوا يا إخوان هنا الشكل، القيادة والله واسعة جميلة، بس يعني للعائلات الصغار يعني. ولكن المغري فيها الاستهلاك، صراحة المغري فيها استهلاكها. شوف السعة بالنسبة للراكب. طبعا اليابانيين لا هذا ترى أقصر منا يعني في الطول، نادر ما تلقون واحد طويل ياباني ولا من جنوب شرق آسيا ذولي. هنا يقول لك يسرع الطفل يوقف فيها وقوف. هذا هو 140 سنتي الارتفاع بين قاعدة السيارة والسقف الداخلي. حقيقة السيارة جميلة صراحة. طيب إيش هذا؟ حاطين هنا صورة تحت. هذه شيء خزان الوقود، غيروا مكانه من المرتبة الثانية وحطوه تحت المرتبة الأولى، تحت السواق والمعاون، التانكي حق البنزين مثلا. طيب هذه المقاعد حقتها. طبعا أنا ما ودي أطول وأقرأ التفاصيل هذه، بس أوريكم يعني الصور. طيب هذا فيديو يوتيوب. ما أدري وقف الفيديو، ما أدري وقف الفيديو، ما أدري ليش صراحة، ما أدري ليش، ولكن يلا ما هو مهم. أنا أحط لكم الوصف وأنتم تدخلون وترون هالسيارة الجميلة جدا صراحة. هذه لوحة عداد المكيف. أيوة في مكيف، شوف يأشر لك من تحت القدمين، من الأمام على الخلف. برضو هذه تقنية حلوة. كذلك الكراسي، تدفئة مقعد السائق والراكب. وهذا وشو؟ هذا فلتر زي فلتر التويوتا يعني، شكلا يقارب له. هذه التقنيات حقتها. المهم يا إخوان، أنا أنتقل الآن. طبعا أنا أصور من الجوال، من نفس شاشة الجوال. طبعا أنتقل إلى الاستديو. طبعا حطيت شوفوا من البداية. هوندا NBOX كاستم 2020年モデル2022年モデルهذا شكله العام. 今なんかちょっと間違った。いややっぱ新しい車って綺麗よな。当たり前か。これ2022年モデルからね、あれがついたんですよ。電波がつきました。ね、電子パーキングシステムになったんですよね。これほら電波がついたのなので、ブレーキホールドシステム、これね神アイテム。本当に信号待ちするときにブレーキ踏まなくても勝手にね踏んでくれるっていうやつです。いや完璧だわ。これで完成。NBOXカスタム。
فما أقدر أنشره لأنه حساب زي كذا، ولكن فيديو قصير. هوندا NBOX كاستم 2020年モデル、2022年モデル。وحجمها حلو. なんかちょっと間違った。いや、やっぱ新しい車って綺麗よな、当たり前か。これ2022年モデルから、ね、あれがついたんですよ。電波がつきました。ね、電子パーキングシステムになったんですよね。これ、ほらほら。電波がついたのなので、ブレーキホールドシステム、これね、神アイテム。本当に信号待ちするときにブレーキ踏まなくても勝手にね踏んでくれるっていうやつです。いや、完璧だわ。これで完成。الإنسان إذا شرى سيارة زي هذه صراحة يستثمر صراحة اقتصادية وجميلة وعملية. هوندا NBOX كاستم 2020年モデル 2022年モデル. في المواصفات طبعا في المواصفات أنا ما أدري فين لقيتها، ولكن يا أخوان لقيت إنه ما أدري هنا، أنا ما أعتقد. يعني شوف هذه أسعار، هنا الأسعار شوف تحولها بالريال تقريبا ابتداء من هذا السعر اللي هو 14 ما ينقري 144,000 وما أدري والله ما أدري كيف أقرأ، ولا 1,044,000 ين، ما أدري. ضريبة استهلاك باستثناء ضريبة استهلاك، عندهم ضريبة استهلاك. تمام. قائمة النوع نشوف هي نفسها، أنا ما أدري يا إخوان، أنا لقيت. المهم أيوة هذه هي. شوف المحركات 0.66 يعني تقريبا 660 سي سي. تمام. المحركات حقتها بس واحد يكون على ما أعتقد توربو، والثاني لا يكون إيش اسمه ذا، المحرك يكون تنفس طبيعي. طيب كلها CVT، اقتصاد واستهلاك الوقود. طبعا هنا 21 FF دفع أمامي على ما أعتقد، والدفع الرباعي 19 21 لتر فاصلة 200 متر، وهذا بالدفع الأمامي. الدفع الرباعي حيكون 19.800 متر للدفع الرباعي. طيب في الجهة الثانية هنا 21 لتر نفس الحكاية للدفع الأمامي. طيب اقتصاد في استهلاك الوقود JC08. طيب عندك هنا 27 كيلو للدفع الأمامي، اللتر الواحد يوصل 27. طيب الدفع الرباعي 25 كيلو و400 متر. تمام. وهنا ينقص في الجهة الثانية، يعني في الجهة اليسرى هذه ينقص 24 لتر فاصلة 200. شوف يعني أرقام مهولة. إذا كان السيارة هذه فيها دفع رباعي، فالدفع الرباعي مو علشان إنك يعني تطلع فيها بر، لأن السيارة ارتفاع الظاهر واحد، ما حتكون يعني مرتفعة زيادة زي يعني مثلا الهايلوكس العادي والهايلوكس الدفع. لا، الدفع الرباعي إنما يحافظ على استقرارها على الطريق. السيارة إذا كانت دفع رباعي، السيارة الصغيرة، لأنه كان في أنواع من المرسيدس الفئة S كلاس على ما أعتقد S 500 دفع رباعي، مو علشان تطلع بابر. حتى في سيارات بورش الرياضية الصغيرة مو علشان تطلع بابر، علشان تتماسك أثناء الملفات على سرعة عالية. فالشغلة زي كذا والله أعلم. أداء المحرك عندنا تحت هنا، نرجع نشوف الحد الأقصى للإخراج 58 حصان عند 7300 دورة. يا رجل هذه 7300 دورة دقيقة، لو بتدعسها بالسيارة هذه الظاهر بتنفجر الماكينة، صغيرة جدا. ولكن ممكن الدبابات اللي 750 وهذا أكبر منها، أكبر من ماكينتها، بس ما شاء الله عليه. شوف 58 حصان. تمام. في 7300 دورة في الدقيقة. طيب وهذا العزم 6.6 كيلو جرام نيوتن متر في 4800 دورة في الدقيقة. القدرة على الركوب
طبعا هنا وهنا كل واحد، لأن الظاهر نوعين هنا تيجي على ما أعتقد، فيها نوعين وفيه الظاهر محركات، المحرك اللي فوق WLTC وهنا GC08 أو GCO 8 على ما أعتقد إنه هنا في الثنتين هذه. تمام. وقدرة على الركوب طبعا هي كلها سيارة واحدة. تقدير الذات من فضلك دعنا، هذه هي، وهذه أنواعها فئة إن يعني من هوندا. بس حبيت أوريكم هالفيديو، وراح أحط إن شاء الله اللي يبغى يرجع للموقع يشوف السيارات. طبعا هذه الألوان عفوا هذه الألوان. طبعا في إن بوكس EX، طبعا أنا قايل لكم إنه في نوعين الظاهر من المحركات، وشوف حتى في نوعين منها. طيب وإن بوكس جي هذه اللي يبغى يشوف. طبعا في أسعار وفي الضرائب هنا، ضريبة السيارات البيئية. طبعا هذا بالنسبة لليابان. أنا لو معايا فلوس وضامن إنهم بيشحنونها، لكن ما في قطع، المشكلة ما في قطع. والله استثمار جميل صراحة، بدل ما تشتري لك دباب تشتري السيارات هذه حلوة جميلة والله. تشيل لك 4 ركاب، ماكينتها صغيرة تأدي الغرض، ويا سلام سلم. ولا عليها حسوفة، حتى لو تسافر عليها يعني عادي ما عندك أي مشكلة. حتى لو تانكية صغير شيل لك جركل معاك حطه ورا وسافر عليها، ولا تستهلك منك أبد السيارات هذه. لكن في خيارات، إنه أنا شفت أولا في نفس الموقع إنه في خيارات شحن، ولكن تجيك بدركسون في اليمين صعبة. ثاني حاجة القطع الوكيل هذه ما يوفرها، فيمكن عن طريق الطلبات فين تلقى موقع يشحن لك نفس القطع هذه، أو حتى الشركة يعني ما أدري هي تشحن ولا ما تشحن. ولكن على العموم الله يمسيكم بالخير. هذا اللي لفت انتباهي لهذا اليوم وأنا أتصفح تيك توك والسيارة هذه، وقلت أنقلها لكم تتعرفوا عليها، لأنها حاجة والله ملفتة للنظر. والله يمسيكم بالخير، وفي أمان الله وحفظه.